اخ مصطفى، انا بالنسبه لي عندي فد موضوع يعني اناشد مديريه الطرق والجسور العامه. اكثر الطرق المرتبطه بالمحافظات، يعني بمحافظه بغداد، ناصريه، كوت، سايد واحد، ودا تصير حوادث كلش كبيره. زين، وناشد اللواء المحترم عامر العزاوي يتدخل شخصيا. يا اخي هواي تصير حوادث خاصه بالزيارات، يعني سياره تجي بقصه سياره ودا تروح هواي حوادث. شوف اذا مواطن راح باوروبا يقلبون الدنيا قلب، شلون راح هذا المواطن؟ شلون صار؟ زين، واحنا هنا الاف زين القتلى والاموات دا تروح بسبب السايد الواحد. يعني انا قبل سنه جيت من البصره، زين، عن طريق الناصريه، الله شاهد علي بالجمسي، شاهدت بالليل، لان السيارات سايد واحد، زين، وسياره قبال سياره، يعني دوله كامله صار لهم 15 سنه. نقول راح هذاك النظام السابق، ما يقدرون يسوون جزره وسطيه.